نذير داع شاف هاد مهد ماهٍ منج ناهٍ رسول نبي أمي تهامي هاشمي أبتهي عزيز حريص عليكم رؤوف رحيم مجتبى توسين مرتضى حامد مصطفى ياسين أولى مزمل ولي مدثر متين مصدق طيب نصير منصور مصباح أمير حجازي نذري قرشي مدني نبي التوبة حافظ كامل صادق أمين عبد الله كريم الله حبيب الله نجي الله صفي الله خاتم الأنبياء حسيب مجيب شكور مقتصد رسول رحمة كفي عفي أمون معلوم حق مبين مطيع رسول رافد أفضل آخر ظاهر باطن نبي رحمة يتيم كريم حكيم حكم رسول